واحد ميكا ديال الزبل وغادي نحطها هنايا في الشارع، ويهضر معايا شي واحد غادي نتفاهم معاه. وشوف لك هاد خونا هذا خلى الطارو ديال الزبل وجاب لنا ميكا حطها لنا هنايا. ولكن اليوم والله معاك لا تفاكيت بوها، وانا غنشوف هاد الشيء ديال وراه هو داك خونا فين جالس، وانا غادي نوريك العياقه اليوم كيفاش دايرة، نوريك كترمي الميكا الزبل في الشارع. صاحبي صاحبي. انا صاحبي. اجي لهنا الله يرحم لك الوالدين واحد الدقيقة. مالك اخويا ياك لاباس؟ لا يا خويا ما كتعرفش هذاك الموسخ ديال الحومه فين جا؟ كيفاش الموسخ ديال الحومه؟ واش خاشين الهضرة دابا هذا عندك ولا شنو؟ لا خويا ما تفهمنيش غلط، الله يتوب عليك، انا راني livreur رجت واحد ال colis فيها شي pièces غالي. كيفاش colis وفيها pièces غالي؟ وانا كنعرف انا الموسخ ديال الحومه هو ساكن غير حدانا هنايا. الله يرحم لك الوالدين ما ديلو هاد الميكا ديالو وصلها له الله يسهل عليك. وقولها من الاول اصاحبي. مرحبا خويا ماشي مشكل، وسير باش هاد المرة هادي تتعلم دير ميكا ديالك في الطرو الزبله معلم. والله الا بالكامبول اخر عطيني colis وشبعانه العاقه شبعانه pièces ديال برا. خيص لك هذا شنو عطاني هنايا؟ هذا غير الزبل ديالي اللي لحسن قبيلة في الشارع. والله الا سري انايا اللي مخلي الطرود الزبل هنايا وكنلوح الزبل ديالي في الطريق. لا الله يسرك هذاك اخي يوسف. كيفاش pièces غالي؟ ولا كنعرف انا الموسخ ديال الحومه راه كيسكن غير حدانا هنايا. واك الله يرحم لك الوالدين ما وصل له معاك هاد ال colis الله يجازيك بخير. ايوا من الاول قولها صاحبي الله يهديك.